كرهتك كرهتك. خليها تفوت، طبعا خليها تفوت، خلص كرهتك ما عاد فيها تشوفك. bonjour حبيبي. bonjour. شو هالمفاجأة الحلوة؟ اشتقت لك. وأنا كمان. كيف هيك ما فوتتك بسرعة؟ معلش على القليلة تشربنا قهوة بسرعة. تكرم عينك. بعتوا لنا 2 قهوة. ايه ايه 2 بدون سكر. لا لا خلص ستي ستي على 1:30 متفقين. okay. حبيبي إذا مشغول أنا بفل. لا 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 حبيبتي لا، مش هلا، على 1:30 عندي موعد. وين كنتي؟ كنت بالسوق شوي هيك، شوية shopping، عم بجيب لك أغراض حلوة. شوية shopping؟ شوي. طيب شو ناوية تعملي؟ قلت بتغدى أنا وياك، بس إذا مشغول خلص بفل. لا حبيبتي بنروح نتغدى، بس بدك تنتظريني لحتى أخلص. ولك أنا بنطرك كل العمر. اعطيني اعطيني اعطيني. نقي شو بدك تاكلي؟